وصلت 11 مازال ما جا. وين راه هذا؟ راح نموت انا بلايا. رحت حكمت بلاصتي نريح، كنت ميته بالنعاس، بصح خفت وكان نرقد على بالي يرمى ليا بيدون ما عادي normal يديرها. بقيت هكاك نستنى فيه، في نفس الوقت خايفاتو، ما فهمتش علاه يا ربي يدير لي هكا. وصلت 12 ومازال ما جا، وليت نتغمض انا وحدي وحدي، داتني عيني وعاودت فطنت. لقيت السخانة موت، رحت نقصت الشوفاج هذاك ووليت قعدت غسلت وجهي باش يروح لي زعما النعاس، بصح والو. شفت 1 مازال ما جاش، شوية هكا وتفتح الباب ثم باش جا. هنا زدت خفت اكثر كي جا وجا retard، واش يسلكني منه؟ بقيت في ال chambre ما خرجتش، سمعته وقيلا في الكوزينة ما كانش يدير حس كبير. بقيت في ال chambre، بعدها شفت الباب تفتح، عرفته هو. قلبي ولا يوجع فيا وكرشي كثر، قتلني الخوف. تخلصت ليا اليوم اكيد بدقدقة تاع كلاب. غير دخل خزر فيا direct، بعدها قال لي عندك الزهر ما رقدتيش، نروح ندوش ونولي نتفاهم معاك. يا يما قلبي راح يخرج، هذا وش يحوس مني؟ علاش راه يعذب فيا كاع هكا؟ قلبي قريب احبس. وزاد على خوفي شفته رفد هكا فوطة وخرج. بقيت انايا في بلاصتي قلبي يخبط في 100، juste بزت لي شعره ونموت من الخوف. المهم ملي دخل الدوش ما حبش يخرج، يا يما راح نموت، هذا هو ولا على بالو واش راه في يديه في الدوش، وقلا راه يغسل في الحيطان. اني واش جابها لي؟ اني علاش نقعد معاهم؟ انا حماره، واش داني نقعد ثم معاهم؟ بقاو هما famille في بعضهم، انا واش داني؟ وانا هكاك نعاتب في روحي حتى سمعت وقيلا خرج من الدوش، زدت خفت يا ربي سلكني يا ربي. انا كنت هكذاك ندعي حتى جا دخل عني، كان شعره مبلول وهابط عليه ويقطر. بقيت نشوف فيه هنايا هكاك وتايه فيه، اصلا هو اي حاجة يديرها تجيه شابة، هو ماشي عريض بزاف بصح متوسط normal، وعنده الكتاف وصدره متوسط، ماشي عريض بزاف بصح باين sportif من ال corps تاعو، مالف يخرج يجري، وعنده في la taille الفوقاني صوالح تاع sport. دخل وخزر هكا فيا، راح ينشف في شعره هكا، بقيت نخزر معاه. هو الحقيقة شباب تاع الصح، اي وحدة يعجبها، اما الدراهم نحطوهم وحدهم، يعني اي وحدة تتمنى راجل كيما هكا. بصح انا يا زهري عاكسني، ولا انا الزبلة ما عرف انا اللي درتها كي استرني شكون راه كيفي. بقيت نخزر هكا معاه، بعدها حط السربيته هذيك وكان جاي جيهتي، يا يما خوفي زاد وقلبي راح يحبس، كنت راح نبكي. وصل لي هكا جبدني من يدي ووقفني، قلبي قريب احبس. ما جبتش خبر حتى لقيت القرصة من جنبي، عيطت عيطة واحدة، قال لي ايه كملي، معناتها باستها معاه وعاجبك الحال وفرحانة ومخليه هنايا قنطرة قدامك، تجوزي عليا وتروحي تضحكي مع الرجال. بديت نبكي انا، قلت له ما جوزتش عليك، وزيد كيفاش هذا نقعد معاه؟ وهو يزيدني بقرصة واحدة أخرى أكثر من الأولى. قال لي وشنو ما جوزتيش عليا؟ قاعدة تقصري وتضحكي مع الراجل ولا على بالك، ياك واقيلا حسبتيه خوك. ويزيد لي قرصة واحدة أخرى، كل ما يقرصني نطلع للسما ونهبط، وليت نحيلو في يدو بصح ما قدرتش. زيد قال لي شوفي هنايا فيا شوفي، خزرت فيها هكا ونبكي، حكمني من فكي ويزير عليا، قال لي دوكا والله ما قدرت راني عيان، بصح والله ونزيد نلمحك هدرتي مع واحد ولا قعدتي معاه ولا قعدتي مع كاش واحد ولا قصرتي معاه حتى هدرتي برك، نقتلك ونشرب من دمك، ما كانش اللي يسلكك من بين يديا، وراني قلت لك ممنوع يلمحك واحد، هاني هدرته وهدرتي ما تتعاودش، ولا عاودتها ما تلومي غير روحك، والله وتعاوديها غير نذبحك، وهاني نهدره وما كانش اللي يقدر يسلكك من بين يديا. دوكاني ما درت لك والو، بصح اياكي ثم اياكي تعاوديها، فهمتي؟ بقيت انيا نبكي. عاود عيط عليا، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ درت له براسي غير ايه. قال لي نسمعها، قلت له ايه. كنت نبكي، جبد يدو هكا حسبت راح يطلقني، زاد حكمني بقرصة هكا في ذراعي، نعيط وعدت نبكي. بعدها طلقني وطبعت وانايا ورحت لبلاصتي. كلب حقار يعرف غير يشطر فيا انايا. عطيته بظهري وبقيت نبكي. حلوف الله يعطيها لك ان شاء الله، ربي يجيب لك ضربة. كل ما ندير حاجة يقرصني هكا، ولا يحكم لي شعري، ولا يزير لي على يدي، حتى نولي نعيط باش يطلقني. وفي هذه الدقيقة جتني لحظة إدراك واش راني لابسة. أول مرة نلبس قدامه هكا، على بيها كان يشوف فيا هكاك هذيك الشوفات. ما جبتش خبر حتى حسيت بيه يلعب لي بشعري وحط راسه عليه. أنا مت بالخلعة. هدر هو قال لي على بالك نهار اللي شفتك تخربط لي كل شي، كنت داير حساب خرج لي واحد اخر. قلت على بالك شحال حوست باش نلقاك بصح ما لقيتكش، وتشفي نهار شفتك كنتي خارجة من داركم، ثم فرحت. على بالك علاش؟ parce que هو اخيرا عاودت شفتك. على بالك بلي من نهار شفتك فيه وانتي يا بين عينيا، جيتي بين عينيا من غير قاع نسى. عمري لا شفت مرة يعني ولا حبيتها ولا تمنيتها تكون مرتي ولا تكون ليا، بصح انتيا حركتي فيا مشاعر مرة ما قدرتش تحركهم فيا. وصلت وين ما نرقدش الليل كامل وانا نتخايل فيك، وقتاش تكوني مرتي، وقتاش تكوني في داري. بعدها سقسيت عليك بزاف والأغلبية يشكروا فيك وكاين ما يعرفوكش. سقسيت بزاف بزاف parce que كنت دايرة انايا انني ندخلك لداري، ومحال ندخل وحده ما نعرفهاش لداري. كنت اكدت شكون انتيا وعرفت كل صغيرة وكبيره عليك. جيت عند عمك بعدها بالخف درت كل شي، surtout كي سمعت ايتيمه قلت ندير لك في الدنيا جنة والدنيا دنيتين، بصح ما كنتش داير في بالي نلقاك هكا. تصدمت parce que تبان لي وتباني لي بريئة لواحد الدرجة، القط ياكل عشاك، وكان لقيت نقتلك راني قتلتك ثم، بصح ما لقيتش واش ندير، تخلطت عليا. وكي قلتي لي وحدي ما امنتكش، بصح مخي دار erreur. شفتو هو يهدر وانا يا مصدومة، ما كنتش متوقعه يعترف لي كاع هكا. الدمعة هذيك راح تحطمني، بصح غير وصل للنقطة تاع لقيتك تحول ولا يهتر مزير على سنينو، يدو كانت على ظهري واللي يزير عليا، يهدر ب crise مكرز مكرز. بعدها دورني ليه هنا نكذب كان نقول ما خفتوش، تحول تاع الصح كان يهدر مكالمي ولا مقلق، يتحول بالخف، بقى يهدر كلام ما فهمتوش. قال لي وكان ما جيتيش يتيمة كون رجعتك منين جبتك، وقال لي هذو اللعب تاع الزبل ما تجوزيهش عليا، فهمتي؟ جايز عليا 1000 مرة، ماشي انتيا اول وحده، يعني اول وحده في حياتي. لبالكم جابها لي من الاخر، صدمني، بقيت مصدومة من كلامه، تحسبيه مهبول والله، يتكالمه ويتقلق في دقيقة. قلت له بصح ما كذبتش عليك وغير قلت لك الصح. قال لي انا نكره الكذب، ولو كان قلت لي النهار الاولاني الصح كان ما وصلناش لهنا. كان يهدر ويحوس يوصل لنقطة معينة. قلت له بصح ربي يشهد عليا بلي ما كذبتش وواحد ما مسني. هنا شدني من فكي، حسيته طار وراح ينصل. قال لي بلعي عليا بلعي عليا بلعي عليا، ما نسمعش حسك، وحبسي من البكا وبركاي ما تلعبي عليا وتبداي لي في الحليف تاعك، بلعي فمك بلعي قسم جدك بلعي بلعي، ما سقسيتكش الصح ولا كذب، واصلا كان تجرئي تكذبي نحرقك، فهمتي؟ نحرقك، تغلطي تكذبي نحرقك نقطعك، وكان نعرف باللي تكذبي وكان ما نخليكش دقيقة هنايا نحرقك وانتي يا حيه في داري، فهمتي؟ بقيت نبكي انايا ونسمع فيه، صدمني ولغير الراجل ما تفهمي فيه والو، كل خطره كلمة، مازال ما فهمت والو. طلقني وقال لي حبسي البكا عليا، حبسي البكا عليا. وفي دقيقة يجي راح يتنرفا ويهيج، قال لي حبسي كاش ما دوكا نولي ندير فيك. زدت في البكا وبقى يخزر فيا حتى عيط عيطه وحده، قفزت انيا من بلاصتي. قال لي قلت لجدك بلعي قسام جدك، بلعي بلعي. كي نقول بلعي معناتها تبلعي. بقيت نبكي انيا غير دموعي يهبطوا، بصح صامت نخزر فيها. على بالكم شحال نخافوها كي نشوف فيه نموت ونحيا. صح surtout كي يتقلب هكا كل خطرة كيفاش يكون معاك مليح ثم يرجع ماشي مليح. بصح هذا الشخص وقيلا عنده انفصام في الشخصية. من بعد شوية بقى غير يستغفر، انا نبكي برك. بعدها قرب ليا طبعته، قلت له بعد عليا. بدا يضحك تحس به مهبول. قال لي عاودي عاودي ما سمعتش مليح. حكمت طرف السرير راني نخزر فيه مصدومة من ردة فعله والطريقة تاع الحديث تاعو تخوف. قال لي معناتها نبعد عليك. عاود قرب هكا. قال لي على بالك بلي انايا من النوع اللي تقولي لي بعد نقربها، انا نحب ندير تغنانت، انا نحب ندير عكس واش راكي تحوسي تيا، عكس واش راه يفكر مخك. انا ندير اي حاجة ما تخطرش في بالك، فاهمه ولا لا؟ لا. قرب ليا وليت انايا مت بالخلعه، وخزرته هذيك رجعت تاع وحش ماشي تاع بنادم. ولهنا هكا وهكا. المهم هذا بنادم كرهني في روحي، ما فهمتش انا هذا الراجل est-ce que انسان ولا حيوان. الضرب اللي نديه من عنده ما يعلم به غير ربي. بين قوسين السادي ماشي كيما الانسان العادي، ماشي كيما النرجسي، ماشي كيما انواع الرجال. هذا انسان يتلذذ بانه هو بتعذيب غيره، بالضرب تاع غيره، وهذا ما يكونش في حياتهم اليومية كيما راهو سيف. سيف عنده نرجسية وسادية مع بعضهم. دمرني هذا الراجل، ما لقيتش واش نعبر. المهم عنده رغبة حيوانية، راح ما ولاش حتى مرة الفجر، نحى القميص ورمى روحه هكا. انا كيما خلاني لقاني. من بعد كي جا ولا انسان واحد اخر، رجع انسان حنين. بقيت غير نشوف فيه انايا، بصح كنت مدمرة. بقى معايا هكذاك ويبوس لي في شعري ويعنق فيا كل خطره واش يقول لي. جهلني هذا وخلاص، ما فهمت كيفاش ندير معاه. ولا هنا ما لباليش كيفاش غفيت انايا ورقدت قدامه. فطنت الصباح لقيت روحي وحدي، ما كنتش قادرة نوض، حابة نزيد نرقد. ما على باليش شحال رقدت، بصح رقدت بزاف. فطنت وقيلا العصر، ايه كانت 4. نضت بصح نشوف الدنيا flou. يا بن عمي الضرب اللي ديته البارح ما يعلم به غير ربي سبحانه. السبتة هذيك ما يراها مازالهم في جسمي. عاودت وليت رقدت لليل ما نضتش. شفتو واش دير فيا يخا هذا العبد، تقول غول ماشي عبد. زدت رقدت حتى الغدوة من ذاك باش نضت. ايه هذا قاع رقاد، على بالي نضت retard بصح نعاود نرجع. وكل ما نوض ما نلقاش. كانت 9 تكسلت نضت هكا مدقدقة ومديقوتيا، وكان نقعد في الدار هذه نهبل. direct تدوشت، كنت بزاف فشلانة، ما فهمتش علاش صاري هكذا. وقيلا راني مراهي هابطة على خاطر نوقف ندوخ. كي كورجت روحي فيه درت فيها تدويشه، نشفت شعري وعدلت روحي هكا ودورتها للشغل، ماشي بزاف بزاف، حاجة خفيفة. كملت هبطت عند عجوزتي، قعدت شوية وصلت الزوج، طلعت فطرت عندهم وعاودت رقدت. فطنت على يديني يلمسوا فيا هكا، وهذه اللمسة نعرف تاعمن ما كاش من غيره. بقى يلعب لي بشعري هكا ويشم فيه ويبوس فيه من كل جهة. تجرأت وفتحت عيني لأول مرة، بصح اللي حيرتني ما بعدش، بقى يبوس فيه هذه المرة. كنت عايفاته، بصح كي قرب ليا هكاك ويشوف فيا بالعقل لقيت روحي انايا نشوف فيه ثاني. وهذا الشعور اول مرة يصرى بيني وبينه، يعني نشوف فيه هكا بحنانه هو ثاني. من بعد فطنت مع روحي واش راني ندير انايا، بعدت عليا بقى غير يخزر هو في عينيا. قلت له بعدني. ضحك وقال لي علاه. قلت له هكا، بصح هو دايما يدير غير اللي في راسو، وصراو صوالح بزاف. المهم انايا قلت له نتايا ما تزيدش تقربني، نتايا تاع صلاحك. قال لي وقيلا حابتني نقرب لك كيما يهوى لك انتيا، ومن بعد كيما يهوى لك انتيا. انايا ندير اللي في راسي برك، نقدم الوقت اللي يهوالي ومن بعد الوقت اللي يهوالي، فاهمه والله لا لا. ودركا تكالمي بركيك من تكسر الراس، لا دوكا نهيج عليك ونعطيك طريحه تاع كلاب. قعدت انايا قعدت نشوف فيه، قلت له وقيلا حاسبني كلبه عندك، كيفاش الوقت اللي تحب. كنت نهضر ونبكي، قلت له علاش تعاملني هكذا، علاش دير هكذا. قال لي انا داير هكذا، هذه هي شخصيتي، الله غالب تقبليها كيما راهي. ولحد الان مازال ما وريتلكش وجهي تاع الصح، مازال ما وصلتش لوراني حاب. وننصحك ما توصليش روحك تشوفي وجهي الحقيقي، امشي من قدامي وشدي لسانك وابالك على تصرفاتك. يا مازال ما شفتي وجهي تاع الصح كيفاش داير، كون تشوفيه تنتحري في دقيقتك. هذا الضرب اللي راني ندي فيه وهذه المعاملة كامل ومازال ما شفتش وجهك الحقيقي. علاه انت شكون؟ علاش تحب تعذب فيا هكا وتقولي ما شفتيش وجهي الحقيقي؟ مازال ما شفتيه. قال لي ايه مازال ما شفتي والو، مازال وزيدي تشوفي بزاف بزاف. هما لما توصليش روحك باش نوريه لك غير بالعقل برك، ماشي نجيبو لك ضربه واحدة حتى تتشوكاي في راسك. صح ما نكذبش عليكم، كلامه خوفني، يهدر ببرود واستهزاء ويوصل لك المعلومة باللي هو اخطر من واش راهو مبين لي اصلا، باين في وجهه باللي خطير. بقى ساكت وانا ثاني ساكته. من بعدها جات راح تغمض عيني نرقد، حتى سمعت تليفوني صوني، خزر هكا سمعت استغفر وكوبا. بعدها عاود ثاني صونا كوبا، زاد عاود وبقى غير يكوبي، هذاك يعيط. بعدها ولاو يوصل لي message، بعدها غير يعيطوا. شفت هو بعدني عليه وناض خرج، بقيت في بلاصتي. بعدها جيت في بالي نتبعو ونسمعو مع من راه يحكي. قال خلاص في الليل نجي. سمعت هذه الكلمة طاح مني النص، مع من في الليل يجي. بعدها قال اخطيني يرحم بابك، اخطيني اخطيني. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires تاعكم الشابين، واكيد ال partage للقصة. نحبكم ونموت عليكم. بالسلامة وتهلاو في رواحكم.